المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة ومن تركها فقد كفر. رئيس الحكمة الله أكبر والحكماء والأمراء وأساتذة الجاهلة وإخواني في الدين، إني أريد أن أذهب أمامكم خطبة وجيزة فما موضوعي هذه الحفلة المباركة الصلاة ومن في الدين. أيها الأخوة، الصلاة لغة الدعاء. قال الله تعالى على القرآن المجيد وصل عليهم إن الصلاة سكن لهم. والصلاة بالشرع أقوال وأعمال مخصوصة مفتدعة بالتكبير مختلفة بالتسليم والسنة لا إلا على الأقوى. وإن الصلاة في الإسلام وجعل الدين كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رأس أمر الإسلام وأمر الصلاة وزير الصلاة بها وأعظم الإسلام الصلاة ومن حافظ عليها فهو السيد ومن أطاعها فهو الرشيد. وقد أمر الله تعالى بالمحافظة عليها في آية كثيرة كما قال تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للقانتين. وقال تعالى في موضع آخر إن الصلاة لا تجب للمؤمن كتابا موقوتا إما ولا يجوز أنواعها كما لا يصح بما قال قبلها إلا من أمن صلاة فليصليها إذا زاد حديث أنس بن مالك رضي الله عنه من أمن صلاة فليصلي إذا زاد إلى ذلك. أيها الشباب المسلم إن الله وقد على الصلاة بالسلام لا الدنيا والآخرة بقول الله عز وجل إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه جوعا وإذا مسه منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. وقال تعالى في موضع آخر وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأمر أفضل؟ قال الصلاة قلت ثم أجب قال بر الوالدين قلت ثم أجب قال الجهاد في سبيل الله. أخي الله ومن الأمر على الصلاة الأولى في وقتها مع الجلال من المساجد حيث يؤذن الله تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للقانتين كما أمر الله بآبائكم مع الجماعة. قال رضي الله عنه ولقد رأينا عنها إلا منام عنه ولقد قال العلم يؤتى بما لا رجلين حتى يفاق في السفير. وقال صلى الله عليه وسلم الآن بيننا وبين الصلاة فمن كفر. أيها المسلمون وقد قال الله سبحانه وتعالى عن الصلاة وفيها فقال عز وجل ما سلككم في سقر قال لم تكن المسلمين ولم تكن المسلمين إلى فما أمامهم وقال تعالى وقال تعالى فجعل ويقال كما أمر الله أن تهزأوا طفل كما قال الله تعالى مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وقال فتخلف المؤمنون الذين هم صلاتهم يخشعون إلى والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين لا يأتون بارهم يحافظون. وقال فأقيموا الصلاة وآتوا بالله ومولاهم ونعم النصير. نسأل الله تعالى لنا وللولاية والسلطان والتوفيق فيما يحب ويرضى فإنه نعم العمل البصير ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.